عليكم البنات كيراكم؟ إن شاء الله بخير، لاباس، صحه جيده إن شاء الله. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو، فيديو جديد. هو من نهار اللي روحت لمانهاتن كنت قلت لكم بلي غادي نديكم لواحد المحل يبيع غير الصبابيط الماركه، يبيع السبورتينات الماركه، يعني في ديك اللي تقعدوا تحوسوا هنا ولهيه تروحوا له، هو يبيع غير les marques، كلشي شباب. المهم البنات، اليوم ان شاء الله غادي نكملوا الفيديو. ما تنسوش تخلوا لي like، خلوا لي commentaire تاعكم، واللي ما تفرجوش على الفيديو تاع منهاتن راكم تشوفوا فيه هذا ال vlog، نتمنى ان شاء الله ترجعوا للقناه وتروحوا تفرجوا باش هكا تعرفوا واش كاين واش ما كاينش. خليكم معايا وما تروحوش لبعيد. هنايا البنات جيت الاول هو Jack's store parce que جيت نحوس على crème fraîche، خاصني crème fraîche وجابها لي راجلي من Jack's store، ما بغيتش ننسى البنه تاعها بزاف بزاف شابه، يعني ما كان لها تخلطوها تاكلوها كيما راهي. جيت نحوس عليها ما لقيتهاش، طاروا بيها وجايبينها bon prix، يعني لقيتها في Walmart غاليه بزاف، ماشي داك ال prix اللي يعني تشري بيه crème fraîche. L'essentiel البنات جيت هنايا ندور ما لقيتش، قلت ندي gaufrette ندي غاليطه ما لقيتش، parce que Jack's store اللي ما يعرفوش البنات يبيعوا les prix تاعهم كاع شابين، سوا في الماعين، les gâteaux اللي يجيبوهم، كلشي كلشي يبيعوا، يعني هما متنوعين اختافي، يجيبوا بزاف صوالح. كيما هنايا جات ديرونجيني، كيما هنايا هذا شوفوا هذا الاخر شحال شباب، مخدوم ب céréales، يعني مليح للصغار. Mais بنتي انا دائما الحاجه اللي healthy واللي مليحه ما تاكلهاليش، ما على باليش علاه. كنت نشري لها فيه الشيكولا هكا باش يعجبها وتاكلها مع اللي مخدوم ب céréales، يعني حاجه مليحه فيه بروتين فيه، mais بنتي ما كلاتهاش، كليتها غير انا وراجلي. L'essentiel بزاف بنين، ندي عليهم gaufrette ندي عليهم كلشي. المهم البنات هنايا جيت DSW باش نشري صندالة لبنتي كما كنت قلت لكم في الفيديو اللي فات. شوفوا هذه شحال دير البنات، شفتوا prix تاعها 48 دولار. شوفوا les prix تاعهم غاليين، mais حاجه اللي تقعد لكم ما تعاودوش تشرو من بعدها. هنا يبيعوا سبورتينات، شوفوا هذا الصندال شحال شابه بزاف عجبتني، هذه هي اللي شريتها لبنتي البنات، يعني جاي عاليه وشابه، même مريحه confortable. انا علاه يعجبني هذا ال store، يعني نشري حاجه c'est vrai que ال prix تاعه شويه غالي، mais brand، يعني حاجه ماركه، ماشي حاجه من هذوك يعني تروحي محل واحد اخر تشريها بواحد 15 دولار وهي تضرك، يعني كي تمشي بها تضرك. انا نشري غير عليه. شوفوا صبابيط تاوعي، سبوردينات، يعني شوفوا سبوردينات نشري من محلات، يعني كيما نقولوا نروح الاديداس ولا نروح النايكي نشري، mais هو اكثر نشري عليها صندالات، نشري عليها يعني صبابيط، نشري عليه bottes، يعني صوالح المشتى، صوالحه من النهار اللي شريت عليه ما وليتش نوخر نشري عليه غير هو، mais ما نشريش ونعاود، يعني ماشي نشري صبردينه ونعاود نشري صباط نعاود نشري صباط، لا نشري صباط يشد لي، نشري معاه bottes ونبدل بيناتهم في المشتى. وفي الصيف نشري صنداله برك، يعني الصيف نشري عليهم غير صنداله، مع عندي سبردينه واحده اخرى، يعني ما نقعدش نقيس في دراهمي ونعاود ونشري هذا عجبني وهذا عجبني نخسرو في الدراهم. نشري حاجه زوج وتشد لي شحال، والله العظيم يا البنات صوالحها مازال حاجه من صوالحها ما طردقتليش. عندي واحد الصنداله شريتها عليه في 7 سنين، عامي الاول كي جيت لامريكا شريتها عليه، ديك الصنداله لبستها شحال وبعثتها للبلاد لخواتاتي راهم يلبسوا فيها، مازالت تحسبوا جديده، شريتها غير اليوم وجايه confortable. شوفوا جايه يعني عاليه شويه، mais كي تمشوا بها ما تعيوش. اختي قالت لي ما نعياش كي نلبسها، سبحان الله مش كيما يعني تشرو حاجه عاليه من بلاصه واحده اخرى تعيو بالخف. L'essentiel البنات هذيك الصنداله البنات ما لقيتش ال size تاع بنتي، يعني المقاس تاعها، فشان نديرو غادي نشروها اونلاين. شوفوا هاد السبورتينه شحال شابه دير 55 دولار، هادي دير شوفوا 45 دولار، mais كاع حاجه شابه كاع حاجه ماركه. هنا ما لقيناهاش البنات في ال store، قالت لي تشريها اونلاين، فزوجي هو اللي غادي يشريها. شوفوا هنا غير نروحوا وين ما راهي سبوردينا DSW، ها هي l'application تاعهم. مانيش ندير في publicité البنات، راني غير برك نوري لكم نتوما باش تشرو البنات، خاصه اللي جايين جدد وما يعرفوش من يشرو صبابيطهم صوالحهم يجوا DSW. L'essentiel هنا غادي راجلي غير كيما راكم تشوفوا غادي يسكاني تخرج له، يدير ال size تاعها ويشريها ثم ثم. شوفوا قعدت غير واحد الايامات وصلت، ما طولتش، ممكن 4 ايام، يعني من l'application تاعهم direct. المهم البنات، في ديك اللي تقعدو تحوسو من store ل store و هادي اديداس، هادي نايكي، هادي منا هادي منا، فمن الاحسن احسن انكم تروحوا ل DSW direct، وهكا يعني تلقوا كاع les marques، كاع شراكم باغيين. وحاجه اذا ما لقيتوهاش، يعني ال size تاعكم، مقاس تاعكم، تشروها اونلاين ثم هما، يا اما هما يديروا لكم order ولا انت من التليفون تاعك. L'essentiel، هاد الصنداله هادي شريتها لها، ها راه prix تاعها 27 دولار، حاجة روعه، même prix تاعها عجبني بزاف. هنا يعني لعبت vite vite، شريت صنداله لبنتي. انا ما جيتش نشري parce que انا كي نجي نطول، يعني ما نجيش هنا ونقعد نشوف هذا المنظر الرائع هذا. انا شوفوا شحال شباب، beautiful view، روعه هذا المنظر. يعني ممكن التليفون يبان شباب، mais مش كيما تكونوا نتوما واقفين في هذيك البلاصه. المهم، فلعبت خفيف، شريت لبنتي، mais انا كي نجي نقعد هنا نضرب بالسوايع هنايا باش نشري هذيك الصالحة جاي على جالها. يعني ما نبغيش نقيس يعني ديك 80 دولار ولا 90 ولا على جال باش نشري حاجة بالخف. L'essentiel، هنا انا مشاورين البنات. المشكل هنا البنات انه ال train حبس في هوبوكن، قالك ما نزيدش نكمل جيرزي الجانا سكوير، فلهذا قبضنا اوبر من هوبوكن الدار جيرزي. هناك راكم تشوفوا يعني الحالة بزاف شباب البنات. هذا النهار فات شباب شباب شباب، parce que ما كاش البرد وما كاش الحمام بزاف، يعني الحال كان معتدل، شباب، رائع البنات. المهم، ان شاء الله يا ربي الفيديو يكون نال اعجابكم وتكونوا ديتو فكرة على هذا المحل، parce que هذا تكمله الفيديو السابق تاع منهاتن من روحت حوست فيها، كملت لكم، mais ما نجمش نحط كلشي parce que يجي شحال من دقيقة ويجي بزاف طويل. L'essentiel البنات، تهلاو لي بزاف بزاف في رواحكم، ما تنسوش ال like وما تنسوش تخلوا لي ال commentaire تاعكم، عطوني رايكم وحطوا لي هكا رايكم les vidéos، الانواع تاع فيديو اللي نحطهم لكم، ونقول لكم مع السلامة حبيباتي و bye bye.